الإله بأن كل داري أسكري جاس واجبات كيس قرن جودنا يو يحلبان كان فير كبرك أوجي سنايو بل إلى الدعوة أسكري جاس واجبات كيس جودنا كلا إلى يا برلمان ككود معارض كمحافظ أيو فير برير أوجي استي حلبان حسن فريمبي حلبانه واحد حق ولا هنا وح معارضه إن الأف وحكم معارضه إن الشرعية ده وحكم معارضه لكن إن تجعن أقاد أسكري إلى هي أمن جاجة تاس شرفنا كومها وناجنا كومها وحلا جحوم هذا أي إهد مدن حلبانه وحن كعد سنة يا أنا كبل الآن إن تكذب تكتو أو أدرالي جلين iyo balajas aad ka bixiso raali gelinta aad ka bixi doonto hamoodin jab adiga ku yimaaday madaxweynaha qaranka iyo taliyaha booliska waxa ka codsanaya iyo ra'iisul wasaaruhu ninkaas askariga ee dulqaadka muujiyay isagoo meel cidla taagan oo wuxuu doono sameyn karo